يا ترى بتقول إيه لصاحبك لما بيعطس؟ طبعا بقوله يرحمك الله. جميل جدا. طب ما فكرتش تقولها له بالإنجليش؟ لو عايز تعرف تقولها بالإنجليش سبسكرايب في القناة ويلا بينا نبدأ. وفي البداية لازم تبقى عارف إن يعطس بالإنجليش هي sneeze. وإحنا طبعا كمصريين وعرب لما حد بيعطس بنقوله يرحمك الله. يعني in English may Allah have mercy on you. may Allah have mercy on you. وميرسي يعني رحمة. وبيكون رده عليك may Allah guide you and set your affairs right. يعني يهديكم الله ويصلح بالكم. أما الأجانب لما حد فيهم بيعطس بيقولوا له bless you or God bless you. وبيكون الرد عليها thank you. وبكده نكون وصلنا لنهاية درس النهاردة. لايك وشير لو عجبك الفيديو وسبسكرايب في القناة لو لسه ما اشتركتش. وأشوفكم إن شاء الله في درس جديد.